سلام الله عليكم متتبعي منبر 24. مرحبا بكم في هذا الموعد الهام من مدينة طنجة. اليوم يتواجد معنا رئيس السيد محسن الصيد، رئيس جمعية طنجة الكبرى للسيارات المستعملة، اللي غادي يحكي لنا بزاف ديال المشاكل اللي كيعاني منه القطاع. السلام عليكم سي محسن، مرحبا بك على منبر 24. شكرا على الالتفاته ديال منبر 24 وشكرا على حسن الاستضافه. اليوم احنا جمعيه طنجه الكبرى للسيارات المستعمله بمدينه طنجه، هي اول جمعيه على صعيد الجهه ديال طنجه زيتون الحسيمه. الاهداف ديال هذه الجمعيه هو تنظيم المعارض ديال السيارات المستعمله جهويا ووطنيا ودوليا ومحليا ايضا، وكذلك عملنا هذه الجمعيه باش نوصلوا عده مشاكل اللي كيعاني منها القطاع ديال السيارات المستعمله. يعني هو حقيقه كيعاني في المغرب كامل، ولكن حنا دابا كنهضروا على بالنسبه للمدينه ديال طنجه تعاني عده مشاكل، منها شركه سوماجيك ان المواطن كيشتكي منها لانها كتقوم كتعمل الصابون للمواطنين ومستعملين السيارات المستعمله بغير وجه حق، وهذاك ليس من اختصاصها، هو من اختصاص الشرطه الاداريه، وكطلبوا باش يؤديوا واحد المبالغ ماليه اللي هي ماشي معقوله. فاحنا اليوم كنطلبوا هذه الشركه ديال سوماجيك انها كتشتغل بغير قانوني، ان جميع المحاكم ديال المملكه جات ضد هذه الشركه لانها غير قانونيتها، يعني كتخدم بشكل غير قانوني، يعني بزاف المستعملين ديال السيارات المستعمله كيشتكوا من هذه الشركه هذه. كذلك كنعانيو في المشاكل عاود ديال باش كيجي الانسان يشري واحد السياره وكيقلبها في الاسم ديالو، الاشغال العموميه سيرفيس ديمي كيتعطل على المواطن بزاف، كيتعطل بزاف بواحد الشكل غير منطقي وغير معقول. واش عباد الله اخر كيدفع بروفيزوار ديال كيمشي باش يقلب السياره ديالو على 8 شهور، كيديروا له رونديفو على 6 شهور على 4 شهور، وعاد باش ملي كتوجد عاود ما عرفتش شحال كتعطل باش يشبر كارت كريديت. هذا السيد هذا مثلا يحتاج الفلوس ديالو، قدر الله بغى يبيع السياره ديالو لان بروفيزوار كتعرفوا كتجي ان هذه غير صالحه لبيع المركبه. بروفيزوار ما تقدرش تبيع به الطوموبيله ديالك اذا وقفت على الفلوس ولا على شي حاجه. فلهذا الناس كاملين كيتشكوا من هذا الامر، وخاصه واحد بالعاد السماسره كاين تما حدا الاشغال العموميه بمدينه طنجه كيستفزوا المواطنين بواحد المبالغ ماليه باش يقضيو لهم واحد الغرض اللي هو علاش غادي حنا نمشيو للسمسار. حنا الاداره فينا تقريب الاداره المواطن، علاش حنا غادي نمشيو عند واحد السمسار واقف في الباب كيتعامل مع واحد الموظف باش يقول له اعطيني واحد 300 درهم ولا 400 درهم ولا 500 درهم باش ما فهمناش هذا الشيء. هذا الشيء يجب التدخل الوزاره الوصيه في هذه القضيه هذه، لان بزاف ديال الناس كيشتكوا منا. استقبلنا عده شكايات حنا كجمعيه طنجه الكبرى للسيارات المستعمله، سواء شكايات على الصفحه الرسميه ديالنا، كذلك شكايات شفويه. يعني جميع المستعملين السيارات نندد ويجب التدخل الوزاره الوصيه في اسرع الاجال، يعني هادشي هذا ماشي معقول. واحد المحور عاود غادي نتكلم عليه وهو طنجه تعاني من عده حوادث سير مميته، خاصه كاين نقص حاد في التشويرات الطرقيه. التشوير الطرقي كاين فيه نقص حاد، مثلا كالطريق درضباط كالطريق ديال مغوغا يعاني الساكنه من حوادث السير. الناس كتجي تقطع كتخاف على راسها. حنا كنطلبوا بالقناطر وطلبنا سبقنا طلبنا من مجلس الجماعه ديال مدينه طنجه، قلنا لهم خصنا القناطر في ديك الحوادث السير اللي كيوقعوا بزاف، طلبنا القناطر تما. فالا الجماعه كتقول لك انا كنعيش في ازمه خانقه، اقترحنا عليها اقتراح اللي هو غيتقام واحد الثمن ماشي بزاف وغيكون حتى هو عنده هذا، على بيد ما الجماعات ما تبقاش عايشه في هذه الازمه خانقه. ما عرفناش فيها خاص قادم منا فيما كتهضر مع الجماعه ازمه خانقه قتلونا غير بالازمه خانقه. ما عرفناش هذا الشيء هذا فين وصل. نطالب بالاشاره ديال المرور او بالقناطر، لو كانت القناطر افضل. ما كاينش قناطر على الاقل اشاره المرور 30 ثانيه للراجلين 30 ثانيه للراكبين باش ما يبقاش ديك الحوادث السير
تما مميتان، لان الناس كبارين مساكن ما كيقدروش يقطعوه. هذه يعني صراحه الله. سي محسن، بالاخص الطريق ديال الرباط يعني كنظن كل سيمانه كتوقع تمك حادثه سير، وخصوصا في هذه الاواني الاخيره راه وقعوا شي حوادث لا اله الا الله تمك. انا طريق الرباط كنسميها طريق الموت. هذيك ليس طريق، هذيك طريق الموت كنسميها يعني، لان الناس كتمشي بواحد السرعه مفرطه. كذلك الناس كخصهم يحترموا السرعه القانونيه اللي محددينها السلطات، انهم ما يتجاوزوش السرعه القانونيه، ويخليوا مسافه الامان، يخليوا حق الاسبقيه باش ما يوقعوش هاد الحوادث. ما هي الا دقيقه او دقيقتين، ما كاين حتى شي حاجه، راه زعما ما كاين حتى شي حاجه. يعني كنشدوا الجماعه باش تعمر القناطر تما في اسرع وقت ممكن، او الاشاره ديال المرور باش مابقاش يوقع هاد الحوادث ديال السير. فيما يخص المحور الثالث اللي غادي نتكلم عليه، ان حنا كجمعيه كنطالبوا بوزاره الماليه اعاده النظر في منظومه الضرائب كلها، لان لا يعقل ان الضريبه في المغرب بعض الضرائب مرتفعه بزاف ديال السيارات المستعمله، والناس مساكن اللي كانوا معفيين، السيارات اللي عندهم 25 سنه كانوا معفيين، نزلوا عليهم بحال الصاعقه. في هذا العام 2020 جابوا لهم اخر في 2016 اللي كان خرج هذا القانون ل 2015 كيطلبوا لي يخلص 5 بالضرائب 6. كتجبر الطوموبيل القيمه ديالها ما كيتجاوزش حتى 3000 درهم، لان بهذه الضرائب هذه كتجبر الطوموبيل عليها 5000 درهم 10000 درهم. هذا الشيء ماشي معقول، يجب اعاده النظر. حتى ديك القانون اللي خرج ما علموش عليه ان مثلا الطوموبيل من دابا من فوق غتبقى طالع عليك الضريبه باش اخر شو شنو غيعمل لنا ديك السانيتيك، واش يخلص ديك الضريبه عليه ويسلم ديك البطاقه الرماديه للاشغال العموميه، او يشوف ما يعمل لا، او يبيع لافيري باش ما تبقاش يطلع عليه الضريبه. ماشي السيد طوموبيل نزلها وطلع عليه الضريبه هو عنده شهاده الاعفاء ما علمو حتى شي واحد، حتى حنا كتجيب لك الماليه كتجيب لك واحد بلعه دبراوات خصك تجي تخلص الضرائب. شحال الضرائب؟ كيفتح اخر الضرائب كيجبر 5 الضرائب 6. شحال هاد الضرائب؟ 700 درهم من الوحده، او 1500 درهم من الوحده، او 6000 درهم من الوحده. سي محسن، يعني ملي جاو هاد الضرائب هادو، يعني الساكنه او دوك الناس اللي من جاو الضرائب واش ما خرجوش يحتجوا؟ واش ما داروش يعني ما مشاوش يتشكوا على هذا القرار العشوائي؟ القضيه ديال الضرائب اليوم كنعانيو واحد المشكل اللي هو اخر. كنمشيو الاداره ديال الضرائب كيبغيو المواطنين يخلصوا الضرائب ديال السيارات المستعمله، كنجبروا اداره الضرائب مغلوقه. شنو كتقول لك؟ كتجبر سيكوريتي مسكين في الباب، هو اللي كيغلبوا عليه ديك الموظفين كاملين، كيغلبوا على السيكوريتي في الباب. كيقول لك اسيدي امشي خلص الضريبه في كاش بليس، او في وافا كاش، او في البنكه. هاد وافا كاش وهاد البنكه كنا كتخلص واحد 23 درهم زايده. هي مزيانه واحد الحقيقه، يعني كتسهل، ولكن في هذه الحاله هذه لو كان الزحام مثلا، لو كان واذا كان المواطن مثلا باغي يخلص في الضريبه، علاش اخي غادي تقول له انت ملي حنايا غنمشيو نخلصوا كاملين بينا في كاش بليس وفي وافا كاش وفي هذا الشيء هذا في هذه الشركات هادو، انت شنو قالت كتعمل تما ملي الدوله كتعطيك 1,200,000 في الشهر غتبقى جالس تما كتبرز؟ ما يمكنش هذا الشيء هذا. يعني انتينا كخصك الاداره كتجبر اخاوي كيقول لك سيكوريتي مشي خرجوا موظفين جالسين ولا خرجوا كيشدوا الدبه في 2.5 3 الله رب، كيقول لك مشي خلص كاش بليس. هاد 23 درهم نكون مغربي. راه بالمغرب عملنا واحد الدراسه حنايا جبرنا المغرب فيه 7 المليون ديال السيارات، ف7 المليون ديال السيارات كل 23 درهم يجي تحسب لا راه كتجي واحد 33 مليار. و 33 مليار فين ما فهمناش حنا هذا الشيء هذا. هذيك عملوها اذا كان الزحام، اذا كان واحد الظرفيه معينه، واللي بغى انا بغيت عندي 23 درهم بغيت نمشي، ولكن اذا ما بغيتش خصك انت تخلص لي، انت الدوله دايرك انتما. حنا دابا هاد الموظفين كنشوفوا ديال المغرب كاملين كيكونوا كيقراو وكيكافحوا، ملي كيوصلوا كيتبدلوا لانهم بحال اللي ما عاناوش هما، صافي كيبداو يطغوا على المواطن وما يعطيولوش الحق ديالو، يهضر على بزاف الحاجات ما كيديوهاش فيه. هادشي هذا ماشي معقول. وحنا الخدمه هذه ديال الابناك وكذا 23 درهم حنا ما نعطيو حتى حاجه لهذا الشعب هذا، ما نعطيو حتى شي حاجه باطل. الخدمه تكون مجانيه، الابناك كيدخلوا الملاير
علاش غنزيدوا منا 23 درهم؟ علاش كل مواطن 23 درهم عند الناس، عندها شي مواطع فين تمشي فيهم؟ نتوما كتشوفوا الطرقان كاملين مهدومين، كلشي مدكدك، كلشي مهردس، كلشي كذا، يعني بزاف ديال الحاجات. يجب اعاده النظر في هذا الشيء هذا شامل صراحه الله. وفي الاخير ما كيبقى لي الا نشكر قناه منبر 24. شكرا على حسن الاستضافه والاستقبال، والله يرحم والدين. والسلام عليكم. شكرا. السلام عليكم. إذا متتبعينا الكرام، كنا مع السيد محسن الصيد رئيس جمعية طنجة الكبرى للسيارات المستعملة، يعود لنا مجموعة ديال المشاكل اللي كيعاني منها القطاع. كنتمنى من المسؤولين ياخذوا هذه الهضرة بالعين الاعتبار باش نصحوا شي أغلاط اللي كنركبوهم في حق هذا القطاع. إذا إلى هنا سننهي هذه الجلسة الهامة مع السيد محسن الصيد. نضرب لكم الموعد في المرة المقبلة إن شاء الله. متنسوش تتابعونا في قناة اليوتيوب ديالنا وفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديدة. ديروا شير الفيديو وبارتاجوا الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي.